السلام بنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا في صحة جيدة واموركم مزيان وانتم كتشوفوا la vidéo ديال اليوم. كيف شفتوا معايا اليوم la vidéo من هاد الجريدة هادي حدانا، هادو جيراننا حدانا قرابين لينا في العروبية، عندهم واحد الجريدة زوينة الصراحة، كنمشي ناخذ من عندهم البيض وكتبان لي هاد المنظر عندهم ديال هاد الشجر ديال الرمان، عندهم شجرة الزيتون، عندهم حتى الكرموس ديال يعني ديال الباكور حتى هو. قلت نشارك معاكم هاد الفيديو هذا، كيعجبني هاد المنظر عندهم، دايرين هكايا حتى واحد البليصه تاع ديال التبن هكا كيبيض عندهم الدجاج تمايا. صافي قلت نصور معكم هاد المنظر. عندهم الدجاج، كنمشي الصباح كنمشي ناخذ من عندهم البيض، فيما كيتقادى من عندنا البيض كنمشي نشريه من عندهم، كيبيعوا هكايا البيض، عندهم الدجاجات غير واحد المرة دايراه. صافي كنمشي عندها تقريبا 3 ايام 4 ايام، داكشي اللي كان جامعه ديال البيض كناخذو من عندها. ايوا هذا هو الفيديو ديال اليوم، نشارك معكم هاد الرمانات، تشوفوا واحد الرمانات زوينين. عرفتي راه قالت لي طيب جي خدي معانا. المهم انا راه كنمشي عندهم تقريبا 4 ايام 5 ايام 3 ايام كنمشي غندير هكا وتنمشي لعندهم. ايوا هذا ما كان. المهم شاركت معكم هاد النهار هذا. صافي هنا راه جيت ناخذ البيض، جيت ناخذو من عندهم، غادي نشارك معكم هكايا البيض. عندهم واحد الدجاج دايرينو هكايا في واحد القفيز كتبيض ليها، سبحان الله عندها واحد الدجاجات كيبيضوا واحد البيض صغير كيبيضوه، ما بقاوش بيضوا ليها مزيان. صافي المهم هنايا غادي ناخذ البيض ان شاء الله. خليت الخبز معجون عجنه ماما، غادي نمشي نطيبو. عندنا الفران هكايا تاع الدار دايرينو كبير، غنمشي نطيب فيه الخبز. عرفتي الخبز كيجي فيه روعه. عند هاد البليصه هادي لقينا ما لقيناش البيض فيها، قلبنا في هاد البلاصة ديال التبن الساعة ما لقيناش، عاد درنا داك القفيز ديالهم فين جا معاهم، عاد لقينا واحد البيض تمايا جا معاه. هنايا هاد البلاصة هادي تاع الباكور، شوفوا هاد الشجرة تاع الباكور كي دايرة، عرفتي شحال حاطه تبارك الله، حاطه حتى الشجر ديال الرمان واخا صغير داك الشجرة ديال الرمان عرفتي تبارك الله حاطين. وعندها حتى العنب حتى هو كذلك، عندها واحد الشجرة ديال واحد الداليه ديال العنب حتى هي تبارك الله حاطه. صافي هنايا دوك الدجاجات هنايا شفتوا هاد القفيز هكا دايرة واخا هكاك، واحد المنظر الصراحة ديال العروبية والله الا منظر زوين، واحد الاجواء اللي كتكون زوينة. صافي هنا شفت هاد الدجاجات صورتهم، قلت نشارك معاكم يعني النهار كامل من الاول حتى العشية نشاركو معاكم. صافي هنايا راني صورت هاد الدجاجات، غادي نمشي واحد البلاصة كيبيضوا فيها، حاطه لهم واحد البيضات، غادي تشوفي معايا كيف قلت لكم سبحان الله واحد البيضات صغارين يعني ما كتبيضهم واحد الدجاجة. صافي هنا غادي ناخذ هاد البيض، غادي نحسب شحال عندي، غنخلصها ونمشي شوف راه هما دوك البيضات صغارين. صافي هنايا راه جامعه ليا هي البيض، غتحيد هاد البيضات هذا. صافي غادي نمشي للدار ان شاء الله، غادي ناخذهم من عندها. صافي وكنخلصها، كتحسب ليا سبحان الله كتحسب ليا 30 ريال البيضة، يعني راه في كازا ولا بلاصة اخرى راه غتلقاي 2 دراهم ونص ولا 2 دراهم البيضة. هنايا كناخذهم ب 30 ريال، يعني درهم ونص، درهم ونص البيضة كناخذهم. صافي غناخذ البيضات وغادي نمشي. ولادي كيحماقوا على البيض، عرفتي والله الا تبارك الله راه كل صباح 6 7 البيضات 8 البيضات كنقليوهم ولا نسلقوا ضروري. عرفتي ولفوا هاد البيض بلدي واحد الطعم نيت سبحان الله احسن من الرومي. صافي هنايا شوفوا راه كتحيد ليا في داك البيض، ها نتوما راه باقي داكشي bio يعني طبيعي. صافي شوفوا هاد الكريمات هادو، غناخذ واحد الكرموسه لقيتها طايبه واحد الباكوره، صافي وانا ناخذها. صافي خديتها جمعت دوك البيض، صافي وغادي نمشي للدار ان شاء الله. غادي هكايا كيما قلت لكم خليت العجينة يعني عجنه ماما، غادي نمشي انا نطيب الخبز، خليتها هي عاجنه قرصاتو. صافي غادي نمشي نقابل ليها هكايا الخبز حتى هو دايرين الخبز، غنشارك معكم يعني اجواء لقطات من هنا ومن هنا. وصافي شوفوا هنا راه كتحسب ليا شحال من بيضة، شحال من بيضة جمعت. شوفوا ها نتوما كيحيد ولدي كيحيد ليها في ديك الريشة. ايوا صافي ها نتوما راه وقيلا جمعت شي 30 بيضة على ما اظن ولا 28، المهم دائما 30 40 بيضة 28 20، المهم كل 4 ايام 5 ايام تبارك الله كنجي ناخذ البيض. كما قلت لكم عرفتي الصباح تبارك الله 6 7 البيضات 8 البيضات ما كايناش سليق. ويحركهم، يعني كيعجبهم البيض، ضروري من البيض. شوفوا هنايا هاد العنب، هاد الداليه، شوفوا شحال حاطه تبارك الله، عرفتي حاطه العنب فيما نجي ندي البيض نقب منه. ايوا هاد المكان اجواء العروبية صراحة زوينة. شوف هذا راه عنب كحل، شوفوا كيفاش داير. ناخذ واحد الباكور، عرفتي حلو، عند داك الباكور الابيض وعنده حتى الكحل، عنده حتى هواية. ايوا هنايا جيت للدار صافي، جيت حطيت داك البيض، خلصتها في البيض ديالها صافي. هنايا جيت للدار نطيب الخبيزات، عرفتي واحد الخبيز ديال العروبية عرفتي كيجي واعر، كيجي زوين، عرفتي ما كاين لا مخبازه ولا والو، يعني انت خاصك تعجني طيبي ضروري، ما كاينش منين تاخدي الخبز، يعني ضروري الخبز الصباح العجينة ونطيبوا الخبز. شوف هاد المنيضر ديال الجرده، انا كنطيب هنا ومغربيه الدنيا والله الا عرفتي مغربية صافي. هنا راني كنطيب هاد الخبز، كنقلب فيه، شوفوا شحال من لاطه، يعني تبارك الله هنا العروبية يعني كتاكلي الخبز كيتكال ما كيبقاش صافي. هنا راني كنحاول اني نحمر فيه باش هكا يجيني طيبة وحده، ما يجيش هكايا شي برقع ولا هذا صافي. غادي خرجته من الفران صافي، خليته. جينا هنايا كنطيبوا الغدا، درنا الصراحة هي السردين في الفران، قلت حتى هو نشاركو معاكم صافي. هنا الخبز بعد ما طاب ليا، شوفوا كي جا، هادشي محمر كامل، شوفوا كيفاش داير، جا زوين. خليت انا خالتي هي اللي كطيب داك السردين كطيب فيه، وانايا كنطيب في الخبز وكندير معاها، كنجي كنصور هكا السردين. عرفتي شوفوا طيبة وحده، تحميره وحده. انا كيعجبني الخبز في هذا اللون هذا، ضروري هذا اللوين هذا كيعجبني فيه الخبز صافي. هنايا راه شوفوا داك الروز، دائما كنشارك معكم حتى هاد الطريقة، يعني الروز بمطيشه الحوك، الربيع، الثومه كنديرو صافي. كنعمر في هاد الروز، كنعمر في هاد الفلفلات، كنعمر فيهم بالطريقة كتعمر فيهم خالتي هي اللي كتعمرهم، غتعمر تستف وتحطهم صافي. هنايا داك السرديل درنا وحده فوق وحده، درنا مطيشه، الفلفله مقطعه، وهاد الفلفله حمراء والصفراء عمرناهم بديك الحشوه ديال الراوز، الثومه، الحك، مطيشه، التوابل كاملة صافي. غادي ندخلهم الفران سخون نيت طيبين فيه الخبز صافي. غادي نحطوهم دغيا كيطيب فيه، كيكون سخون دغيا كيطيب. ايوا صافي، هذا هو ال vlog ديال اليوم واجواء ديال اليوم. درنا السردين الغدا صافي، ودرنا هكايا داك الخبز راكم شوني طيبناه صافي. هذا هو الغدا ديالنا صافي. في العشية هنايا جاب لينا خالي، جبنا هاد البوزروك، مع العلم يعني طيبناه والله الا جا واحد البوزروك زوين ونسيت ما صورتوش. عرفتي عنده واحد الطريقة spéciale هنايا التنقية ديالو، تنقية واحد الجناب ديالو، هما اللي تنقيهم كيكون فيهم واحد الزغب وتيكون فيهم الرملة، هما اللي كيحيد. شوفوا هنا راه بوزروك عندنا موجود في هذه المنطقة هذه، موجود بوزروك. ايوا هذا مكان، هذا هو النهير ديالنا. نخليكم في امان الله ان شاء الله الفيديوهات اللي جايين. ما تنسونيش من اللايكات وال partage الفيديو اكيد الى عجبكم.